10 أخطاء في حلقة الدحيح. رقم 1: خفاش. سهلة يا ابو حميد. الحيوانات. جميل. وهنا الدحيح بيقول لنا إن الخفاش من مملكة الحيوانات. هارد لك كدحيح، الخفاش بيطير، إذا فالخفاش من مملكة الطيور. رقم 2: مثلا الصبار. نباتات يا ابو حميد سهلة. وهنا الدحيح بيقول لنا إن نبات الصبار من مملكة النباتات. الكلام ده في العلم الحديث، لكن في علم ما قبل التاريخ أثبتت دراسات علمية إن نبات الصبار ده مأخوذ اسمه من الصبر، والصبر ده شيمة الجمل، والجمل من مملكة الحيوان، إذا فالصبار من مملكة الحيوانات. هارد لك دحيح. رقم 3: طلعت عايزين تاكل ازاي؟ عمرك سألت نفسك؟ الحيوانات زينا تاكل، فتقوم واخدها تحط جوه جسمها. وهنا الدحيح بيتكلم عن أكل الفطريات، وبيقول إن الحيوان بيحط الأكل في بوقه. ماشي، دي تنقف له فيها لأنه عارفها صح. لكن بقى يا عزيز عند الفطريات الموضوع مختلف. الفطريات بتلاقي اكل فتحط جسمها جوه الاكل. بيقول إن الفطريات بترمي نفسها جوه الأكل. الكلام ده في العلم الحديث، لكن في علم ما قبل التاريخ أثبتت الدراسات إن الفطريات بتاكل مرة واحدة بس طول حياتها، وهي الفطار. ونسبة للفطار ده سموها فطريات. فطريات. هارد لك كدحيح. 4: جزء من المعادن اللي في جسمك: الحديد، الفسفور، الكالسيوم. جزء من المعادن اللي في جسمك. يعني احنا جسمنا فيه معادن. على فكرة الكلام ده في العلم الحديث، لكن في علم ما قبل التاريخ أثبتت الدراسات العلمية إن جسمنا مفهوش معادن. جسمنا فيه قلب ورئة وصدر وبنكرياس وكلى. والأخيرة دي مش متذكرة، هرجع عليه كتاب ما قبل التاريخ وهقولها لكم. عدي يا عزيزي ما تبقاش رخم، خلينا نرجع للفطريات. رقم 6: مثلا المعادن التقيلة، حاجات زي الرصاص والزرنيخ والزئبق. الرصاص والزرنيخ والزئبق بيقولوا إن هم من المواد الثقيلة. الكلام ده في العلم الحديث، إنما في علم ما قبل التاريخ أثبتت الدراسات العلمية أن الرصاص والزرنيخ والزئبق مش معادن تقيلة ولا حاجة، معادن خفيفة، خفيفة جدا. وإن المعادن الثقيلة هي الحديد. وفي حاجة تانية برضو مش متذكرها، هرجع على كتاب ما قبل التاريخ وهقولها لكم. هارد لك كدحيح. رقم 7: ظهر المفاعل النووي سنة 86 انتشر تلوث إشعاعي مدمر خلى المنطقة لحد دلوقتي غير صالحة للسكن. المنطقة غير صالحة للسكن، ده كلام غلط. التفاعل النووي مش بيعمل كده، الكلام ده في التفاعل الذري، إنما التفاعل النووي ده بيبقى موجود جوه البلح. نوى موجود جوه البلح. فيما قبل التاريخ استخدموه في الحرب، يعني زي نظام نبلة كده ويحطوا فيها النوى وبيضرب. فيعني ما اعتقدش ان النووي ممكن يخلي المنطقة غير صالحة للسكن. الكلام ده في الذري. يا ريت تراجع المعلومات كويس يا دحيح وترجع لكتب ما قبل التاريخ. هارد لك دحيح. 8: الأميليز اللي بيحلل النشا. الألايميز بيحلل نشا. على فكرة الكلام ده في العلم الحديث، لكن في كتب ما قبل التاريخ أثبتت الدراسات العلمية إن الألايميز بيحلل سكر، لأنه كان في فترة من الفترات كده يعني موجود فوق التربة، حس الدوخة، قرش اكتفس في دورته الحيوية، فراح للدكتور، فالدكتور قال له أنت لازم تحلل سكر، وساعتها والألايميز بيحلل سكر. هارد لك كدحيح. وبكده أنا قلت لكم 10 أخطاء عن حركة الدحيح. يا ريت يا اخوانا لو في حد بيعرف يترجم الحلقات يترجم الحلقة دي للغات كتير. عايزين ننشر العلم، وكفاية جهل، كفاية جهل، كفاية جهل. سلام.